كان عندي الحظ ولا اللي لقيت مجتمع مدني واقف معايا، واللي هي نحب نذكرها بالخير، جمعية موجودين، اللي هما وقفوا معايا ووفروا لي دعم مادي ومعنوي وقانوني ونفسي وصحي معناها، واللي هما توا مع الأسف ما نتصورش كان مازالوا ينجموا يعاونوا ناس في وضعية هكا. اي، اللي يظهر لي في تونس بالطبيعة دور المجتمع المدني في وقت اللي كان ينجم ينشط مهم برشا، واللي يظهر لي يعوض في دور الدولة اللي مفروض الامان هذاك والدعم هذاك اللي وفرته لك معناها جمعية موجودين. يظهر لي كان المفروض انه الدولة يكون فيها structure وفيها قوانين وفيها مؤسسات تحمي اي حد من امكانية انه يتحط في الوضعية هذه. يعني كلنا، يعني حتى انا كيف قررت نهبط لتونس نلوج على خدمه، كان المفروض اني انا عندي مؤسسات نتوجه لهم ولا عندي des programmes اصلا qui peuvent soutenir les jeunes اليوم دوما خرجوا من الجامعه، كيفاش يعملوا مش يمشيو في الفضاء.